الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف دال ألف ذال ألف را ألف زا ألف واو ألف باء باء ألف بابا ثاء بابا باديم باخاء تاء تابا باتاميم طادا باتا تا سا سابا باتاتا تاسا ساديم ساحا جيم جيمتا باجيمتا باجيم تاجيم ساجيم حاء حابا تاحاثا جيم حاء باحا تاحا خاء خاتا باخاتا باجيم خاء تاخا ساخا دال دال ألف بادال تادال سادال جيم دال ذال ذال ألف بازال تازال حازال جيم ذال را را ألف حاربا باجيم را تحارا ساخارا زا زا ألف خازابا تخزا ساجيم زا تازا سين سين با حاسين را بحاسين تاديم سين تخاسين شين شين تا جيم شين را بخاشين ساجيم شين تاجيم شين صاد صاد با با صاد تا ساجيم صاد حاسين صاد شين صاد غاد غاد دال دا غاد ثاء باجيم غاد حاشين غاد جيم سين غاد طا طا ألف با طا حاء تاجيم طا ساحا طا خاسين طا غا غا ألف خاغارا بادين غا ساخاغا سين تاسين غا عين عين با با عين دال حاتا عين ساجيم عين شين عين غين غين حا تا غين ذال باديم غين ساحا غين صاد غين فا فا ألف تا فارا باديم فا تاحا فا غافا قاف قاف ألف با قاف را تاحا قاف تاحا قاف ساجيم قاف
شين ضاد قاف كاف كاف ألف كاف ألف تا كاف ثاء جيم كاف باء حا باء تاء لام لام باء با لام ثاء با جيم لام لام ألف لام ألف ميم ميم دال عين ميم دال قاف سين ميم با صاد ميم خا تا ميم نون نون باء نون حا با نون جيم تا صاد نون جيم شين نون واو واو ألف جيم لام واو با جيم واو تا جيم واو صاد واو ها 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 ألف با ها ميم تا ها ميم ثا ها همزة همزة ألف همزة واو همزة يا سين همزة لام ميم را همزة يا سين يا حابا جيم يا نون